لقب محمد مراد طرابلسي. شنو سيرتك؟ صاحب شركة. صاحب شركة، شنو الشركة هذه؟ شركة مقاولات. شركة المقاولات هذيا كيفاش عملتها؟ عملتها فلوسك؟ لا لا لا، نحب نقول له حاجة، فلوس الشعب ولا فلوس؟ بفلوسك. منين جبت الرزق؟ والله 30000 دينار. 30000 دينار، منين جبتهم 30000 دينار؟ كنتوا تبيعوا في الريتسي في حلق الواد، كيفاه منين جبتهم؟ كنتوا تبرطوا بالبراوت، منين جبتهم 30000 دينار اللي بابا يخدم عمرك انت مرتين ما كون كان دار تسوى 1.5 مليون، منين جبتهم 30 مليون؟ هبطي. منين جبتهم؟ عطاوهم لك؟ عطاوهم لك الطحانه الطرابلسيه معاه. غير كلام زايد. ها؟ لا كلام زايد. عطاوهم لك، عطاتهم ليلى واحد وكل شيء من دمنا احنا. باهي. تحس روحك مذنب مع الشعب التونسي؟ باهي، شنو تنجم تحكي للشعب التونسي انت تو؟ شنو تنجم تقول له؟ نطلب منه السماح. كيفاش باش تطلب منه السماح؟ تنجم تعوض على سنوات العذاب اللي تعديت لنا، تنجم تعوض انت؟ نجم نعوض. باش؟ بالسماح. بالسماح لا، اذا تعطينا حاجات معلومات تنجم تفيدنا. شنو هو؟ حاجات تنجم تفيدنا برا مش جندال. حاجات نجم تفيدنا. برشا حاجات، برشا. عندكم شي حاجات، عندكم شي عباد معاكم مازالت تدور تحكي لنا في متخبين. شوف راهو يهديك، رانا مازلنا ناس متحضرين. باهي انت في غيبوبة، باهي انت في غيبوبة. يا ربي يا ها. donc انت تدعي لي ما عملت حتى شيء للشعب التونسي وتطلب منه السماح. اما رضيت انك تاخذ فلوس نتاع الشعب وتكون بها ثروتك اللي عملت بها الشركة تاعك. كيفاش؟ سامحني، انا ولد المرسى ما عمري ما ريتكم وما عمري ما شفتكم، وصبحت انت مدير السعيديه الرياضية. كيفاه؟ باش يا وليد؟ وعلاش فيها السعيديه الرياضية؟ رشحوك عليه الطحانه بتاعكم. يمكن c'est sûr، ما تقولش يمكن عاد. شكون هم اللي رشحوك؟ تعطيني اسمهم. سمي لي العباد اللي رشحوك باش تودي تجد جمعية السعيديه الرياضية اللي هي من اقدم الجمعيات، كانوا يلعبوا على حرف الشط اول ما بداوا. لا مش جمهور، لا لا، سمي لي شكون في سيدي بوسعيد اللي يرشحك من ناس كبار. شكون هم اللي الناس الكبار؟ لا عاد. رشحوني ما نعرف عليهم، رشحوا عبد الوهاب. اي سمي لي عبد الوهاب شكون؟ عبد الوهاب شنو؟ عبد الوهاب السواعي. عبد الوهاب السواعي، اي وشكون اخر؟ لا ما نعرفش من القدماء. يزي عاد، يزي احترم روحك عاد عاد. لا نعرف رشحوني من القدماء الجمعية، والله مش في بالي شكون القدماء نتاع الجمعية. وانت وقتاش تغرمت بال sport باش تشد جمعية السعيدية هذه؟ خاطر انا عندي فلوس جابوني هذاك علاش. عندك فلوس؟ زبط ياكل من جماعة زروق وجماعة الباهدة. والله كيف مدهومين. هذا يعيطوا لجماعة زروق ويعرفوهم عائلات هذا نعرفوهم احنا. انا ندعم انا ندعم. تعرف عيطوا لك على خاطرك انت نجم تعمل كل شيء حتى ولو انت مخبي فلوسك وماكش. عندي حاكم تو مشيت. عندك حاكم؟ لا لا، فما حاجة برسمه 30. مانيش سنين. خلي اذا هان الانسان فهو يهين نفسه، وصدقني اللي يعمل يهين نفسه. سكر البيت. فما حاكم حاكمني عليه. يا اخي اذا كان انت ما عملت شيء. بعد راسك. بعد راسك. لو كنت طرابلسي وما عملت حتى شيء وكانوا مالك نظيف، والله ما هو صار تو قال خذيتها من عندهم، شنو 30 مليون. 30 مليون. كلام تسمع فيه هذا. لا شو 30 مليون. اعطيه دخانه يا ودي، ما تمسوش دخانه، رجع دخانه. دخانه دخانه، اعطيه دخانه. دخانه اخر زمان ولد كيف اللي جا، ريت الوقت، ريت الوقت. من اول يتكيف، من اول يتكيف. الوقت غدار والله. هكا هو. هكا هو.